انطلق. يلا. كنا رايحين للجيش نعمل له كمين. بين منطقة؟ على كواع جب الغوص. تمام. تحت النبيوني. تمام. رايحين لنعمل له كمين، وانه طلع الجيش هو متسلل بده يعمل الكمين. تمام. نحن التقينا فيه على ظهر الصخور. كم واحد كانوا؟ كانوا شيء تقريبا بال15 واحد. 15 واحد. 15. شبيحة ولا جيش؟ شبيحة، كلهم شبيحة، أكثرهم شبيحة. تمام، انتم كم واحد كنتوا؟ نحن كنا بالثلاثة. متابعين اي كتيبة؟ تابعين لكتيبة حمزة بن عبد المطلب. تمام. رحنا نحن وانه شفناهم على ظهر الصخور. ضربتهم انا، ضربت 4 منهم. رجعوا اجوا بدهم يشحطوا بعضهم. رجعت ضربت واحد منهم. رجعوا بعثوا لنا الشيلكة. صاروا يضربوا علينا بالشيلكة، كثفوا النار كثير علينا. ايمتى صارت هاي الواقعة؟ صارت من 5 لل7 المساء. سمينا اشتباكات، لا الصبح. الصبح. من 5 لل7 الصبح اشتباكات. ايمتى صارت؟ امبارح؟ امبارح. تمام. مهم صاروا يضربوا علينا، نحن كمان نحن صرنا نضرب عليهم. تمام. نضرب عليهم وهن يردوا لنا، اخر شيء صاروا هن يردوا لنا كتروا كثير، صاروا يردوا علينا يرشوا اكثر. صار يحكي معه على الخضة، يقول له يا ولك يا سيدي هدول 3 عم يضربوا هالكونة. إيه صاروا بقى هني مع بعضهم. شو كان سلاحكم؟ سلاحنا رشاش بكيسة وروسيتين. يعني انتم 3 ضد 15. ضد 15، ضد 50، لانه اسا في عكواع جب الغار، في من جيش من كان من قلب البيوت عم يطلع، نحن هذا منا منتبهين له، هذا كان عامل لنا كمين. تمام. بعد ما انتبهنا له صاروا شيء يعني 50 واحد عكواع جب الغار، هذول يطلعوا من البيوت ويجوا يقربوا علينا. انتوا الكتيبة اللي كنتوا ثلاثتكم من كتيبة الحمزة ولا كان معكم من كتيبة عائشة من المؤمنين؟ كان معنا من كتيبة عائشة من المؤمنين. تمام. تمام. يعني ما ضربناهم وصاروا هن يردوا لنا. تمام. ان شاء الله ما حدا تأذى من عنكم؟ لا الحمد لله رب العالمين ما حدا تأذى من عنا خالص ولا انخدش الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. وضربناهم يعني ما ولا واحد منهم اختلط. الخمسة طبوا. 5 ولا 6 اللي ماتوا؟ لا الخمسة. ايه والسادس؟ السادس انصاب وهرب. ايوه. السادس قلب ورا الحيط ما قدرنا نصيبه بالمسا. ايوه. ايه هن عاملين مساتر كبيرة وعم يعمروا مساتر يعني انه شيء ما يتوقعه، صاروا كل ما يقربوا بيعمروا المساتر.